كيما كنت نحكي بذيك قلت الحصة هذيا باش نستغلها باش نستعملوا هالمويان هذايا لونسينيمون ليني. وقلت مناسبة خلينا نحكيو شوية على هيك لي فونكسيون دو ريفيرونس معناتها باش نحكيو دوزيام اني فيلمون بون زاد شوية بوتيتر مي on va essayer surtout كيما كنت نحكي الحصة هذيا مش باش تكون برشا زادة. l'objectif نتاعنا هو سي دو فير لا بروميير سيونس هانيك تشوفوا فيها ديجا قاعد نستنى في برشا نشوف ماشي مشكلة نتاع كونيكسيون اتسيتيرا باش لي بروشين فوا ما نضيعوش الوقت هذايا. دونك لو برانسيب نتاعنا لازم نحاول لو ميتريز لا تكنيك باش تكون الامور باهي. بالنسبة لإكزرسيس 1 كما تشوفوا هنا بالنسبة لإكزرسيس 1 يقول لك لا فونكسيون اف ديفيني سور رامي تو دوموند لا مان مي انا قلت لك الميكرو ما عنديش قدامي باش نحل لك الميكرو. دونك عندك ان بروبليم انت نتاع الميكرو حاول تكتب لي بار ميساج تنجموا تكتبوا بار ميساج اكري نقرا شنو تحب لو طون كو تريغ الميكرو نتاعك رامي. باهي دونك l'exercice 1 هذا il s'intéresse mais si je parle de l'exercice 1 l'exercice 1 يقول لك لا فونكسيون اف باش نحل الميكرو شكون يقرا لي هو لينونسي تراه يزيد وخا نعطيه هو الميكرو. باهي قدامي علي ياسين تفضل ياسين حليتك الميكرو اقرا ياسين حل الميكرو من عندك ياسين فاتح حل الميكرو من عندك واقرا تفضل ياسين. Fonction f définie sur R, donc f de x est égal à moins 2x carré moins 4x. Et la droite de 2x moins y plus 4 est égal à 0. Tracez courbe de f dans le repère R. Voilà, donc une fois نكملوا نقراو نسكروا الميكرو نتاعنا. باهي دونك هوني سكر الميكرو ياسين صحيح شوية. دونك هنا كما كنت نحكي قبيلي كان تلاحظوا اون بارل معناتها بريفمون هنا نحكيو على لي فونكسيون هذوما دو تيب ax carré plus bx plus c avec a un réel différent de 0 b et c appartiennent à R. Bon, في الدوزيام année شفنا que معناتها les fonctions pareilles هذوما dans un repère orthogonal OIJ C de F qui نقول C de F نقصد بالكور de F C de F ce qu'on appelle تتسمى est une parabole الكورب هذيا الكورب نتاع les fonctions de ce type là يتسموا ce sont des paraboles est une parabole de sommet le point qu'on appelle S, d'abscisse moins B sur 2A. Le A ou le B ou C, ce sont les coefficients. Et symétrique, voilà, et d'axe de symétrie, et symétrique par rapport à la droite que j'appelle delta d'équation x égale à moins b sur 2a. هنا كان لحظة بركة كان ناخذ ان repère البارابول هي فينالمون عندها لا فورم هذيا ولا لا فورم هذه هذا يتسمى قاعد نزرب راهو معناتها رابيدمون اللي تعمل في الدوزيام اني نرجعوا له كان تسمح صح. دونك هذا سي اون بارابول هذا يتسمى السومي نتاعها وهذا يتسمى l'axe de symétrie. Donc toutes les fonctions du type ax carré plus bx plus c عندهم les courbes suivantes. هو bon rapidement احنا في الدوزيام اني بدينا باللي فونكسيون دو تيب ax carré من بعد عملنا a facteur de x plus alpha au carré من بعد عملنا a facteur plutôt ax carré plus b. donc منا لنا فما translation suivant l'axe des ordonnées يا اما باش تطلع يا اما باش تهبط ومنا لنا une translation كان نحط موان الفا باش تكون كيما الكور نتاعنا بالضبط تاع الدوزيام اني من هذه لهذه
باش تكون une translation suivant l'axe des abscisses، يا اما باش تمشي على اليمين على اليسار، قلت هنا يا اما باش تطلع الفوق ولا باش تهبط لوطر. وهذه هي بالطبيعه الاي اكس كاري هي ديما باش تكون اون بارابول دو سو تيب لا، والا بالطبيعه ديريجي فيغ الكونكافيتي نتاعها فيغ لو با، انت والار كانوا بوزيتيف ولا كانوا نيجاتيف. دونك هذه ان بتيت ابيرسو. وهنا بالله جو في بروفيتي في الموضوع هذايا، احنا ثم حاجه مهمه برشا اللي هي سكون ابيل لا فورم كانونيك. للاسف برشا مرات التلامذه في الدوزيام سيونس ما يعرفش معناتها اون فورم كانونيك. وقت اللي تاخذ انت هيك لا فورم هذيا اف دو اكس ايكال ا اكس كاري plus bx plus c avec a différent de 0, c'est la forme d'un trinôme de second degré. هذه تكتب a facteur، نحط a en facteur باش تولي x carré plus b sur ax etc. وباش نستعملوا هيك l'idée نتاع الديبي d'un produit remarquable باش تولي x plus b sur 2a au carré ولنا moins b carré moins 4ac sur 4a carré. ديجا هذايا الفورمه هذيا تتفكروا هي سي لو دلتا، هي سي اللي نسميوها احنا دلتا. دونك هذه تتسمى الفورم كانونيك. معناتها فينالمون نجمو نقولوا احنا elle est de la forme a facteur de x moins alpha au carré plus une constante c. هذاك علاش نخرج من ax carré نمشي لهذيا بعداش نزيد واحد نمشي. دونك جوست حبيت ان رابيدمون معناتها علاش هذه الكورب باش تكون بارابول، على خاطر خارجه من بارابول صارت لها ترانسلاسيون بوي نوتر ترانسلاسيون، دونك فينالمون باش تقعد في اون بارابول. هذايا بسرعه. بلا هنا خلينا نرجع بليك سيرين. وين سيرين؟ هز اطلب البارول سيرين. سيرين بن سليمان. وين سيرين؟ حل الميكرو وتكلم. وي سافا الكتيبه ولا اللي سالتني على حكايه ليلي صافا اي علاش خاطر تبلو اي من الاول يظهر لك مي سافا سي ليزيبل ولا اي باهي اوكي سي بون داكور. باهي دونك نرجع دونك ليكزارسيس نتاعنا. هذه اش قلنا احنا توا اف دو اكس باش نرجع للينونسي نتاعنا. on avait f de x égale قداش قلنا غاديك سي moins 2x carré moins 4x. نعرفوا كيما كنت نحكي الكور نتاعنا باش يقول لنا شنو que c de f est une parabole de sommet. باش اللي يحب ينترفيان معنيه كان يهز يده ويتكلم، مش وحدي باش نخدم كايننا في قسم مع بعضنا باش نتفاعلوا كله، واللي الميكرو نتاعو عنده الواحد يحل على روحه وينجم يشارك معنا. سفاه عزيز تنجم تحل كلكم، اللي يحب يحل الميكرو يهز يده. دونك est une parabole de sommet، قلنا de sommet S d'abscisse قداش؟ شكون يقول لي تراه؟ d'abscisse دعاء. راني حليتك الميكرو كيف ياسين الميكرو محلول. ياسين جنحان تفضل دعاء. d'abscisse قداش؟ موان بي سور 2 a قلنا هكا ولا؟ يتكلم دعاء. فيسا يا دعاء باش تكوني باش احنا بركة. دونك دعاء مانيش نسمع في الصوت. نمشي اليزي سيري نحل الميكرو وتكلم. l'abscisse égale à moins 1. فوالا علاش موان 1؟ على خاطر الموان بي هو صحيح moins b sur 2a. موان بي معناتها 4 يولي هكا ولا؟ وسور 2 a يولي سور موان 4 اكزاكتلي. moins 2 fois 2. صحيح. دونك d'abscisse moins 1 est symétrique par rapport à la droite delta d'équation x égale à moins 1 اللي هي هيك la valeur de l'abscisse نتاع السومي. بالطبيعة كان نحب نصور الكورب نتاعي باش نحط لكم هنا تشوفوا فيه هذايا
le GeoGebra, le logiciel GeoGebra. Donc, le repère interne. نصغر شوية. Voilà. نحاول. Donc finalement البارابول نتاعنا هذيا باش تكون السومي نتاعها لو بوان نورمالمون شكون نحنا موان زان وليماج نتاع موان زان موان زان و اف دو موان زان تحسب اف دو موان زان قداش تجي شكون يكمل اليسي كمل سيري معايا كمل ميسالش مريم ما نحلك الميكرو مريم خلي مريم تتكلم وي مريم وي مريم Deux. موان زان دو علاش خاطر باش نعمل موان دو فوا موان زان كاري باش تعطينا موان دو موان دو لنا نبتو لي بلوس 4 دونك هذا هو السومي وبالطبيعه هذا لاكس دي سيميتري دونك نجم نعمل انا ليماج نتاع زيرو قداش باش تكون اتسيتيرا دونك ونصور لا بارابول بون هوني بور غاني ان بو دو طون هاو انا صورتها دونك هذه تشوفوا فيها هذه هي سي فوتر بارابول السومي نتاعها ولي سيميتريك بارابور ا سي دروات y a-t-il des questions concernant الحكايه هذه انس وي انس صوت الميكرو محلول تفضل كيفاش قيناه السومي احنا خاطر ما كنتش نركز السومي هو دو كوردوني انس موان بي سور 2 ا السومي دو كوردوني موان بي سور 2 ا داكوردو كوردوني موان بي سور 2 ا هاي انا سريتها السومي اس le sommet S d'abscisse moins B sur 2A. Le A هو moins 2 والB هو moins 4 صح؟ باهي ça va يا جماعة؟ باهي دونك هذا concernant البارابول نتاعنا بالطبيعة راهو هوني نورمالمون عملنا un petit tableau de valeur نورمالمون هوني عملت un petit tableau de valeur X و F de X بالطبيعة ما هي السومي والاكس دو سيميتري هو هذاه ليكواسيون اكس ايكال موان 1 نجم نبدا من موان 1 وانا طالع موان 1 0 1 اتسيتيرا كله ليماج نتاع موان 1 نحسبها قداش قلنا 2 ليماج نتاع 0 باش تعطينا 0 اي انسي دو سويت ونصور لي بوان هذايا السومي هذايا كيما كنا نحكيو ليك قلنا 0 0 ليماج نتاع 1 قداش باش تطلع ما نعرفش 16 بتات وبالطبيعه نكمل لا بارتي سيميتريك من الشيره الاخرى جماعه باهي سافا بور تو الموند سافا باهي جو باس على لا كيستيون سويفونت شكون يمشي الكيستيون اللي بعدها شكون يقرا لي الكيستيون اللي بعدها ياسين شكون اللي هنا عبد الحميد باهي خلينا نمشي لياسين جلحاني ترى ياسين حل من عندك الميكرو وتكلم ياسين حل الميكرو نتاعك وتكلم Déterminer les coordonnées des points d'intersection de C de F et T. Déterminer les coordonnées des points d'intersection de la courbe de F. Donc, on est question 2. La question c'est cherchant C de F inter la droite D. مع العلم كونها D هي c'est la droite d'équation 2x moins y plus 4 égale à 0. Allez-y. باش نعمل هنا نجم نسألكم الكيستيون الساعة اسكو قال لك جرافيكمون ولا حل نخلي الميكرو محلول ميساج عبد الحميد حل الميكرو وتكلم شاركوا المهم بالنظام وي عبد الحميد ما قالش graphiquement صحيح دونك ما قالش graphiquement donc c'est-à-dire par le calcul كله allez-y ايش باش نعملوا نقولوا soit un point qui appartient à l'intersection de la droite ou le parabole donc نعملوا qui système des deux équations M de coordonnées x y appartient à C de F inter D équivalent. Donc, là où je l'intersection, un point quelconque qui appartient à l'intersection, ceci équivalent à quoi? Le point M, il appartient à la courbe,
et À la droite. il appartient à la droite. Et M de coordonnées X, Y, il appartient à la droite. Oui. Équivalent. Oui. شكون يحب يكمل؟ كمل عبد الحميد. Ceux الجماعة qui veulent intervenir ما عليهم كان يطلبوا لا بارول. نحلوا الميكرو ويقعد يشارك معنا. فهمنا؟ Allez, c'est. Moins 2x carré moins 4x égale 2x plus 4. Moins 2x carré moins 4x égale à 2x plus 4. Et ما نزلبوهاش عبد الحميد. علاش صح؟ خلينا petit à petit. علاش؟ L'équation réduite نتاع الدروات دي. باهي الساعة الأولانية نحب ماذا بيا نكتب سيتادير كوا معناتها هنا y égale f de x الساعة هكا ولا؟ مادام il appartient à la courbe معناتها les points les coordonnées نتاع البوان vérifie l'équation de la courbe. باش نحل الميكرو زاد نادي العكروت وتفضل حل الميكرو نتاعك نادي وتدخل الحل نتاعك. نادي هاكا الميكرو محلول حل من عندك انت. دونك ام قلنا دونك y égale f de x وشنو يخرج؟ Madame M de coordonnées X, Y appartient à la droite D, les coordonnées de M vérifient l'équation de la droite. Donc, c'est-à-dire 2x moins Y plus 4 égale à 0. نادي حليتك الميكرو حل من عندك كان حاجتك حاجة هزيت يدك انت حل الميكرو من عندك انت. نادي العكروت ها. باه دونك نكملوا نواصلوا. Équivalent. Équivalent à quoi? Y égale à f de x, c'est-à-dire y égale à f de x, c'est moins 2x au carré moins 4x. Vous voyez, 2x moins y plus 4 égale à 0. Abdelhamid يقول لك باش نخرج y en fonction de x, ou ce qu'on appelle l'équation réduite, اللي هي باش تولي y égale à 2x plus 4. Équivalent. إذا كان je veux garder l'équivalence donc يلزمني نعرف اش نكتبه. équivalent شنو؟ نخلي y égale 2x plus 4 نخلي J'égalise. ومن بعد ما حبيتش نسمي هذه 1 هذه 2 باش مانيش نعمل هكايا دونك j'ai voulu conserver هكا l'équivalence مادام فما إمكانية. donc équivalent que y égale à 2x plus 4 ولما عندي moins 2x carré moins 4x, qui m'a contrôle un petit peu, tu vas égaliser les deux. Égal à 2x plus 4. Équivalent encore. Avec un comme y égale à 2x plus 4, en attendant qu'on n'a pas x. نحكي معناتها هو صحيح نجم نكتب 1 و 2 و 1 et 2 دون وهكا ولا نحاول جو ريديج معناتها دو لا بلو بون مانيير مادام ينجم عندي إمكانية وغاردي هيك ليكيفالونس على الشغل. Donc, je peux l'éteindre si il faut. On va moins 2x carré. Moins 6x moins 4 égale à 0. Équivalent encore. Alors, y égale à 2x plus 4. Là, on peut simplifier par 2. Hein? Donc, les x par moins 2. X carré plus 3x et plus 2 égale à 0. Je vais aller comme ça. نادي تكلم بنتي نادي حل الميكرو من عندك وتكلم. A moins B plus C. Ça va نادي ها؟ Oui نادي Oui. donc هنا ce qu'on appelle racine évidente. نجمع نادي تقول لكم عندك A plus plutôt moins B plus C égale à 0. معناتها هنا équivalent à quoi? Que x prime égale à moins 1. Ou x seconde égale à moins c sur a, maintenant moins 2. Par la suite, je vais me y prime, c'est en remplaçant par moins 1, je dois les moins 2 plus 4, donc ça fait 2. Voilà, je vais y seconde. Je remplace par moins 2. Donc, on est je dois les 0, a priori. Chacun, moins 2 fois moins 2, ça fait moins 4 plus 4, ça fait 0. Donc, ainsi, je peux changer la même. Ainsi quoi C de F inter D. Combien de points d'intersection il s'agit?
دعاء الميكرو راهو حلل لك انا الميكرو كان شي من عندك انت مسكر دعاء انت حل الميكرو من عندك انت. C'est bon. سافا فوالا قبيلي اكزاكتومون صح. باهي سي بيان. على كيف نحلك على الميكرو تفضل بابا. على وين نحن بركة على هاكا حليتك الميكرو حل من عندك على Deux points d'intersection. Donc, deux points d'intersection. دونك عندي دو بوان دانترسيكسيون كان نحب نسميهم اي بي سينون نجم من غير ما نسمي بي هاو ديزون هذايا ا دو كوردوني موان 1 2 والاخر البي دو كوردوني موان 2 زي 0. دونك هذوما سو سون لي دو بوان دانترسيكسيون. بون باش نرجع للوحده نتاعنا الجرافيك نتاعنا وباش نصور الدغوات نتاعي هذيا نورمالمون هي باش تتعدى بالله كيفاش نقولوا احنا هنا كوم غمارك خلينا باقي راهو ديما كيما قلت لكم نحاولوا الماكسيموم دو غمارك اللي يخصوا الدوسيام هذايا كوم غمارك هوني لا droite D elle est définie par une équation cartésienne اللي هي سي لا سويفونت. انسى هذايا نساو هذا نحب نصور الدغوات بربي سي فو بلاي اللي يهزوا يديهم وياخذوا لا بارول بعد ما يكملوا يهبطوا يديهم خاطر شاك فوا نولي كاين فوالا ديما كاين شي اللي حاجته بحاجه فوالا واللي يحب يحل الميكرو نتاعو سينون نولي كاين فما شكون حب يسال صحيح تخدي عليه قاعدين تصرفوا بالباهي وتو نحصل الامور تتحسن. دونك هوني دون مانيير جينيرال عندي اون دروات دونك اون ايكواسيون كارتيزيان هذه اللي قدامنا نحب نصورها احسب روحك هذا ما عندكش اوكي كيفاش نصوروها هنا كيفاش نعمل لا دروات دي باس با شكون يقول لي كيفاش نعمل سيرين باهي سيرين حل الميكرو نتاعك من حل مثلا ناخذ الاكس ولا اليكغيك ونطلعوا الاخرى ناخذ بليزيور بوان نقولوا احنا بتي تابلو دو فالور هكا ولا سيرين اي un petit tableau de valeurs. هذه نقولوا احنا x ولا y. كمل سيرين بنتي on choisit une valeur x مثلا x égale 0 ولا 0 اللي تحب انت المهم دو بون فالور 0 نلقاو شنو ترى y égale 4 تولي موان y قاعد نفسر للناس الكل ديما عندك حكايه فما شكون ما قراش في السي فما كذا دونك قاعد نحاول هكا دونك كي نعوض اكس بار 0 باش تعطيني موان زيكغيك بلس 4 ايكال 0 معناتها ايكغيك ايكال 4 دونك هذا البوان الاولاني. اي نزيدو بوان اخر شنو نعملو مثلا سيرين ترى ناخذو اكس ايكال 1 اكس ايكال 1 نعوض اكس بار 1 تولي لي 2 موان زيكغيك بلس 4 ايكال 0 معناتها ايكغيك ايكال 8 6 اي هاك ولا دونك هذوما لي بوان كي تحط البوان الاولاني 0 4 معناتها هذا و 1 6 لما وتصور الدروات نتاعك يبقى باش تلقى الدروات هذه. احنا اللي يهمنا في الاكزرسيس هو شنو سي دو فيريفي كوا سي دو فيريفي لي بوان دانترسيكسيون وهكا ولا يتكلموا عادي يتكلموا حلوا لي ميكرو يتكلموا جاي داكوردو c'est de vérifier graphiquement les points d'intersection. يوم شكون ترى شكون يقول هاو هذايا point d'intersection intersection لحظة بركة intersection ما بين هذه وهذه il s'agit de deux points. ال A هو de coordonnées -2 0 والآخر هو -1 وهذايا اللي لقيناه في الكالكول نتاعنا. باهي y a-t-il des questions؟ بيلي ما نعرفش ولا هزت يدها نحللها الميكرو تفضل ولا راني نحل من عندك ولا لا سي مسيو كنت نجاوب على التابلو. باهي اللي يكمل كما قلت لكم صحيح واللي حاب يدخل يحل ميكرو اللي الميكرو نتاعو مازال مش محلول يهز يدو وخليه وانا معليش هو هاكا يسكر من عنده ويحل من عنده. باهي نمشي للكيستيون الثانية كما قلت لكم الحصة نتاع اليوم باش نحاولوا نستانسوا ببعضنا في الخدمة هذيا ومن بعديش نكثروا من الحصص هذوما. بربي أنس رجع معنا أنس دكتور دغلي ولا صبري تفضل صبري أنا حليتك الميكرو تتكلم أنس سيبو هاي هاني ريتك
اوكي الميكرو نتاعك هاني حليت الكنسات. كونيكسيون ضعيفة معناتها نجم في لحظة تقني لبرا ما نجمش تتبع بالسم. بون الله غالب الكونيكسيون ديما هذيك مشكل كي تبدا سافا با صحيح يولي دونك ثبت الكونيكسيون تاعك وشوف اقعد في بلاصه حسلوا هذه الامور نتاعكم انتم اوكي. صبري كان عندك حاجه؟ صبري تفضل حل الميكرو كان عندك حاجه. لا لا سافا دابا نتعداو نمشيو للكيستيون الثانيه. كيستيون 2 كيستيون 2 شو يقول الولاد؟ اي برا صبري اقرا لنا الكيستيون حل واقرا الكيستيون. Soit la fonction h définie sur R par h de x égale à moins 2x fois valeur absolue de x moins 4 fois valeur absolue de x. Donc la fonction h, c'est la fonction qui a x associée moins 2x fois la valeur absolue de x et moins 4 fois la valeur absolue de x pour tout x appartenant à R. تفضل يا صابر ايش قال لي؟ Tracer C de h à partir de C de f et en déduire le tableau de variation de h. Ben, tracer C de h à partir de C de f. Donc, on déduit finalement à l'arcade. Donc, tracer C de h à partir de C de f. ومن بعد ايش تنجيو الكيستيون بقيت الكيستيون اللي هي التابلو دو فارياسيون. شكون يحب يتفضل؟ كان تحب صابري تكمل انت سينو كمل. نبينوا لي h et pair. h est pair. Donc la droite OJ est un axe de symétrie de CH. اقعد معايا صبري واللي يحب يتدخل سليم او هز يده لحظه هاني جيتك سليم كله لحظه سليم انا رجعت هنا صبري ما قلنا احنا اون فو بروفيتي صبري جبد على حكايه بروتين معناتها نحكيو على باريتي بالله هنا فهمتوا الحصه نتاعي شنو هو اليوم دونك جو فو كو معناتها on exploite الحصه نتاع اليوم pour faire une petite mise à niveau هكا des petits rappels سليم راني رجيت دونك هنا صبري يحكي على الباريتي بالله خلينا نعمل un petit rappel اش معناتها une fonction f est paire اش معناتها ولا شنو هي la définition d'une fonction f هي un paire وقتاش نقولوا que f est paire si seulement si quoi ouais تكمل صبري f de moins x égale à f de x. باهي اغزر صبري ايش باش نعمل؟ ايش قلت عاود ولدي؟ راني كتبتها الثانية f de moins x égale f de x. و x appartient à R. هذه الكونديسيون الأولانية للأسف التلامذة ديما ينساوها. كي تقول له التلميذ باريتي يمشي f de moins x. دونك ماذا بيا أو باش نحطها بكولور واحد آخر. أول حاجة لازم كيل كو سوا بشوي نستانسوا باللي سيمبول اليوم pour tout x لازم pour tout x appartenant à d de f moins x appartient de f من بعد نحكيو على f de moins x دونك هذا ايش معناتها une fonction f وشنو كي نجر عليها معناتها كيما كنت تحكي صبري كي تقول fonction f صبري يقول لك سي كو c de f الكورب نتاعها est symétrique par rapport à باش نحطها او جي نقصد به لاكس بالضبط يعني احنا تعودنا الرابير نتاعنا او اي في نفس السياق اف اي ام بير اف اي ام بير اف اي ام بير سي سولمون سي شكون يكمل؟ فما زوز من الناس نحب نسمع حسهم فما كريان ضعفيف ديما ما نسمعش حسه فهمتني سيف كيف ما سمعتوش باش نحلك الميكرو يا سيف احكيلي شكون اخر طه زيد كيف ما سمعتوش هاو طه الميكرو محلول حل من عندك وليد سام اهلا بيك وينك يا وليد هاو حليت الميكرو ها رنيم زاد كيف الميكرو محلول احمد شعار محلول ميكرو سيف هاو كيف الميكرو محلول
يدخلوا وقت اللي ما نعرفش اللي هذا يحب يزيد ويدخل. يقول له نرجع لسليم. سليم حل الميكرو تفضل. باش تقول لي قبيلي سليم نجم. جو نقول لك مسيو كان نعملوا هاش ني بي ني امبير. هاني جيتك مالا. انا حبيت عرفتك انا باش تهز الغادي سليم. علاش وقفت مع صبري شويه قلت له خلينا نستغلوا الفرصه باش نعملوا الغابير نتاع الباريتي ونرجع لك مالا سي سليم. دونك اف في امبير كمل لي هنا سليم. اف في امبير وقتاش؟ نعاود مرة أخرى. يلزم pour tout x appartenant des deux f كيف هذايا ما نساوهاش. دونك quel que soit x appartient à des deux f moins x appartient à des deux f. وك النقطة الثانية f de moins x est égal à moins f de x. f de moins x égale à moins f. وفي السيتواسيون هذيا باش تكون الكورب سي دو اف الحالة هذه elle va être symétrique à l'origine disons du repère. Voilà, donc استغلينا الفرصة باش عملنا لو رابيل سويفون. باش نعاود نرجع لصبري مرة أخرى يا سليم. صبري قلت لي باش نشوفوك وينو صبري تكلم حل الميكرو نتاعك صبري وارجع معاك. صبري قلت لي باش نشوفو اون دوا يلزمني نشوف الفونكسيون نتاعي بير ولا حاجه كيف هكا قبيلي وانا قصيت عليك هكا ولا معناتها انت تو باش تحكي على الباريتي نتاع هكاك ولا باش تحكي على الباريتي نتاع الاش. دونك بالا نخدمو الباريتي مع بعض. دونك باش نبداو quel que soit x appartenant مش à d de f à d de h اللي هو r moins x مادام الدومين هو r. دونك الكونديسيون الأولى هذيا أمورها ديما واضحة. هي توجور فيريفي x appartient à r و moins x appartient. والنقطة الثانية لو دوزيام بوان كما قلت صبري ما نساوش الحكاية هذيا عشو مزيان نحكي للناس الكل بالطبع. النقطة الثانية فازي صبري تحسب h de moins x h de moins x وعلى امل احنا نلقاوهاش يندرى h دو x ولا مو h دو x هكاك ولا تفضل. égal à moins 2x fois valeur absolue de moins x. 2x انا مانيش موافق صبري. نجم قول لنا شكون نسا شكون تكلم؟ نسا تفضل. وهي الاش دي اكس بالفالور ابسولي. لازم نعملوا دو كا سي اكس اي بوزيتيف ولا سي اكس نيجاتيف. انا لحظه استنى انت قاعد تجاوب فيه على الكيستيون هكا ولا هكاكا؟ لا استناني تنرجع حتى سليم قصيت عليه. قاعد ماشي مع صبري انا ساعه تو في حكايه الباريتي. اوكي مع صبري اي مش لا خاطر صبري مشى في حاجه نحب نكمل معاه الساعه. خلينا نشوفوا شنو حكيت. اي باه كمل صبري. moins 2x fois valeur absolue de moins x. moins 2 مش moins 2x. انا مانيش موافق على الحكايه هذيك. moins 2 شنو؟ لا يغفر صبري. ما باش نحكي كي نحط h دو x باش نكتب h دو x. شنو وافق قلنا moins 4 هكا ولا؟ توا انت اش باش تعمل؟ h دو moins x. هذايا moins x. قلت لي لنا موانز اكس. قلت لي هنا موانز اكس وهذا زاد لا موانز اكس. تفهم تو ولا لا؟ انت مشكلتك حطيت موانز اكس في لي فالور ابسولو هذا نسيتو. دونك شو ولات اش دو اكس؟ شو ولات؟ 2 اكس. ولات لي 2 اكس 2 اكس فوا فالور ابسولو دو اكس خاطر لا فالور ابسولو دو موانز اكس والفالور ابسولو دو اكس هي بيدها ولنا موان 4 فوا لا فالور ابسولو دو اكس. C'est-à-dire quoi? H est égal à H de X. Là. H est moins H de X. Là. Non plus. Mais la fonction تاعك H est pair ولا impair. Ni pair ni impair. صحيح. نرجعوا هذاك علاش قبيلي قصيت على سليم. قلت له استنى خلينا نكملوا. دونك لنا هذا الكل
بون مش باش نقول زاد معناتها نورمالمون ما نعملوش هذا بيسكو لا فونكسيون نادمي با دو باريتي دونك هوني باقي كاين ريمارك دونك هنا اش elle n'est ni paire ni impair. نقولوا سيدي أقصى من الحكاية هذيا la fonction h n'a pas de parité. Elle n'a pas de parité. Donc الهدرة اللي كنا نحكي فيها ميساج ما خسرناش حتى شيء راهو بالعكس on a profité de faire des rappels وكيف استغلينا الفرصة هذه باش ورينا كو راهو الفونكسيون با فورسيمون باش تكون عندها باريتي. باهي تو باش نرجع معرفش شكون الأنس ولا السليم معرفش بتاتر نرجع شكون يطلب الكلمة. سليم تفضل سليم كمل. سليم تكلمين شكون سليم نجم قبيلي قصيت عليك سليم تحب شكون في بلاصتك؟ لا فما شكون اخر هز يدو سنة ياسين جنحاني حل ميكرو من عندك ولدي انت حل ميكرو تكلم. وي ياسين نشوفوا في لي دو كا وقت اللي اكس بوزيتيف و اكس نيجاتيف. دونك كيما كان يحكي زاد انس ابخيوري معناتها باش نحي الفالور ابسولو هكا ولا؟ اي دونك اليزي باش نقول مالا مكملين مسيو. نعم مكملين مسيو. كمل يا انس كمل. بربي ما هو الاش دي اكس بالفالور ابسولو دونك لازم نعملوا دو كا. دقيقة انس دقيقة شوفي فما باهي فما حاجة تفسخت نحب نرجعك اللي كانت مكتوبة هوني تفسخت ما فتش بها جوست اقعد معايا لحظة باش نحاول نرجع فما حاجة تفسخت على خاطر فهمت. فوالا رجع. مشكل فهمت. باهي باهي نرجع جماعة قلنا سيدي شكون نحكيو قبيل ناس تفضل.
لازم نعملوا 2 كا خاطر بالفالور ابسولي هي الاش دو اكس. بالضبط. دونك باش نقولوا بروميير كا سي اكس supérieur ou égal à 0. Si x est supérieur ou égal à 0, معناتها هنا تحب يقول que la valeur absolue de x تولي égale à x. هكا ولا؟ x خاطر بوزيتيف. Oui, كمل. Donc h de x égale à h de x égale à moins 2x carré moins 4x. h de x تولي moins 2x. باش نكتب هكا في العقل. Mais valeur absolue de x égale x. الأخرى تولي moins 4 fois x. Moins 4 fois x. عطانا بالضبط moins 2x égale moins 2x carré moins 4x. Oui, تفضل كمل. اللي هي نفسها f de x. صحيح très bien très bien. اللي هي نفسها f de x. Oui. Donc c'est h1 de h égale à c de f. ما فهمتش معناتها سي الكورب سي h نقسموها ل 2 بارتي. بارتي وقت اللي x positif ou partie x négative. معناتها نقولوا pour x appartenant à l'intervalle 0 plus l'infini. 0 plus l'infini. Pour x appartenant à l'intervalle 0 plus l'infini. Madame h de x égale à f de x, donc c de h باش تكون égale à c de f. Finalement, on égale à c de f. Voilà. Donc, comme une petite conclusion, donc c de h, la courbe de h, la courbe de h égale à la courbe de f, quel que soit x appartenant à 0 plus l'infini. Ben, deuxième cas. Le premier cas. Le deuxième cas, si pour tout x appartient à moins l'infini 0. Donc, c'est x négatif ou nul. حتى كان تحب strictement ما يسالش الزيرو هكا تخدم. Mais مش. حطوا égal. h de x égale à moins 2 fois x fois moins x. La valeur absolue de x est moins x. كما كتبت قبيلي. Ainsi, h de x ديما وليدات تشوف عيشكم. باهية une bonne rédaction راهو une bonne rigueur. باهية راهو ديكور هذاك علاش هكا تشوفي حتى نصلح نحاول أنا نكتب كيما يلزمك أنت تكتب معناتها ديكور. دونك نستانسوا بالحكاية هذيا شوية. دونك انسي h de x allez-y شولتي دونك ولاتي moins 2 fois x fois moins x. Voilà, la valeur absolue donc. Moins 4 fois moins x. Moins 4 fois moins x. Je peux t'atteindre c'est toute la 2x carré plus 4x. اللي هي moins f de x. اللي هي moins f de x. أيوة. ما لاش باش تقولوا لنا سيدي هنا. Donc c'est h2 de h et la symétrie par rapport à l'axe de OJ de CF. Voilà, هنا باش نحل une petite parenthèse peut-être pour les élèves اللي خاطر ديما نقعدوا نرجعوا برشا حاجات تاع الدوسي ماني. راهو إذا كان هذيا سي la courbe d'une certaine fonction f, le moins z هي symétrique نتاعها par rapport à l'axe des abscisses. D'accord? Donc je compte نحكي f et moins f, les courbes de f et de moins f sont symétriques par rapport à l'axe des abscisses. Donc هنا باش نقول donc c de h هي شنو؟ هي s o pardon مش o j SOI de quoi? De C de F. De CF. À ma وقتاش Pour tout x appartient à moins l'infini 0. نعملوا d'après 1 et 2. تو باش نمشي نصور هكا ولا قال لي تراسي. دونك باش نعملوا جماعة ترى في 0 بلس l'infini. هنا باش نهز الفيجور نحطها غادي باش نخدموا عليها. باش نعمل بتيت كابتور باش معنا هذه الكورة بتاعنا ده كله باش نحطها قدامنا هوني نكبروها شوية به اش قلنا توا في 0 plus l'infini. في 0 plus l'infini. شعندي؟ C'est 1 de h égale à CF. لازم نبدل الكولور باش ناخذ. معناتها هذا 0 plus l'infini هكا ولا؟
اي هذيك الخضراء الكل هذه الكورب نتاع اف هكا ولا باش ناخذ في 0 بلس لانفيني كيما اف كيما اش دونك باش ناخذ كولور خليها هي نفس صحيت هاي قاعد باش نعمل انا قاعد نصور je suis en train de colorer ou de conserver خلينا colorer la partie de C de F relative à l'intervalle 0 plus l'infini hein من بعد سيدي في moins l'infini 0 باش نعمل هذه سي دو اف باش ناخذ السيمتريك نتاعها باش تولي سي دو موان اف دونك سيمتريك هذايا البي السيمتريك نتاعها ولا هوني الأ هذا السيمتريك هو نفسه دونك البارتي هذه السيمتريك نتاعها هي هكا ومن بعد هاي السيمتريك نتاع هذه نجم نستعمل دي بوان راهو مثلا هذايا موان زان يولي موان زان موان زان دو يولي موان زان موان دو بوان لما كيف دونك كان لاحظتوا هذه شنو هي؟ هذه سي سي دو اش سي سي دو اش سي سي دو اش y a-t-il des questions s'il vous plaît pour tout le monde نستنى فيكم ها راح نشوف هكا عزيز ما سمعتش حسه وين شكون الاخرين محمد سليم نجار محمد الفنجين هذا راح ريان سيف حل الميكرو من عندك سيف شكيلي صباح ريش حل الميكرو من عندك ريش وليد برجب كل معك صباح الناس كلها وينكم نستنى فيكم صباح باهي دونك هذا سيدي سي دو اش صباح باهي شي يقول لي على توا dresser le voilà et déduire le tableau de variation de cette fonction h بالطبيعة on va le déduire graphiquement ها كيفاش باش نعمل شكون ياخذ لا بارول شكون ياخذ لا بارول ياسين هاي حل الميكرو تكنس نرسم تابلو les valeurs de x ou h de x باش نرسم تابلو تابلو سيدي باهي من فوق نحطو x باش نحط x هذايا h de x هاي من بعد موان لانفيني هاي موان لانفيني بلوس لانفيني ونحطو لي بوان دانترسيكسيون تاع الكورب للاكس موان لانفيني بلوس لانفيني تقصد هو الدومين دو ديفينيسيون dans un tableau de variation لازم نشوف الدومين هو D'accord, voilà, donc la fonction h est définie sur F. Oui, من بعد. les points d'intersection dans le courbe de l'axe des abscisses. والله pas forcément, mais يهموني في tableau de variation ici. Dans un tableau de variation, les points d'intersection avec l'axe des abscisses ما همش une priorité. سليم نجار راني حليت الميكرو سليم تفضل. ناخذوا الموان 2 ياسين قول معايا ياسين انت وسليم vous intervenez les deux ناخذوا شنو؟ ناخذوا الموان 2 والزيرو. اش معناتها هذوما موان 2 وزيرو؟ ناخذوا الموان 1 والزيرو. الموان 1 والزيرو علاش موان 1 وزيرو؟ على خاطر هي تقعد ديكروسونت من الاول للموان 1 صحيت معناتها نحب بعد تولي كروسونت للزيرو بعد ترجع. هذاك سليم يقول لك اللي يهموني هما les intervalles sur lesquels les variations يتغيروا خاطر الفونكسيون تاعك كيف يظهر décroissante غادي نشوفوا décroissante من بعد croissante من بعد décroissante اللي يهمني dans un tableau de variation اللي يهموني هما c'est les intervalles sur lesquels la fonction معناتها change de variation donc على الانترفال هذا عندي نوع الانترفال هذا عندي نوع اخر وشو بالطبيعة le dernier كيف donc ce qui m'intéresse maintenant c'est finalement moins 1 et la valeur moins 1 وشنو آخر؟ زيرو وزيرو peut-être نقرب هذا شوية توني لنا moins 1 لنا زيرو ensuite باش نحط les différentes flèches نتاعي مع الانترفال l'infini moins 1 وتعمل ليمين كامل على الانترفال moins l'infini moins 1 كيف décroissante هكا ولا من بعد
ومن بعد croissante ومن بعد décroissante. من بعد décroissante. صافا توا كيما كنتو تحكيو باش نكمل. باش نقرا كي باش تقرا هذوما باش تقراو على شنو؟ باش تقراو على لاكس ديزوردوني. اش دو اكس جي ب موان لانفيني جي بلس موان زان مش مع بعضنا مش مع بعض. بلس لانفيني باهي مش مع بعضنا. دونك ولا خلي سليم حل الميكرو وتكلم سليم. كمل انت شوف انت خديت لا بارول. كمل. الموان زان موان من بلس لانفيني هابطه حطيك شلوين. موان 2 صح. موان 2 من بلس لانفيني هابطه حتى لل موان 2 موان 2 حتى للموان 2. فوالا هاي النيفو هذاك. دونك من بلس لانفيني هابطين للموان 2. الموان 2 وين طالعين؟ هذاك شي زيرو للزيرو. ومن الزيرو وين هابطه؟ موان لانفيني موان لانفيني. دونك هذا سي نوتر تابلو دو فارياسيون. لا لا شبيك انس فما حاجه؟ Donc c'est notre tableau de variation graphiquement. سليم كملت سكر الميكرو خاطر فما شويه. Ça va pour tout le monde? Y a-t-il des questions s'il vous plaît? Quand on a une question, allez-y. Bon, comme je fais des messages. Vous pouvez écrire vos messages. لو فما أي حاجة. رامي بن سليمان رامي حليتك الميكرو. هاو توا يمشي الميكرو نتاعك. رامي حل الميكرو نتاعك. رامي بن سليمان. رامي حل الميكرو من عندك. معلش سليم كردوغلي حليتك الميكرو. تراش كتب سليم. اوكي سي بيان صحيح. سليم كردوغلي زدك كيف حليتك الميكرو. ها باهي على باس على باس. اوكي داكور. هاي نمشيو بلوتو. خلينا محلول اللي يكمل يتكلم كيما قلت نسكر واحد الميكرو تاعو. نمشيو لكيستيون بوتي بي توا. كيستيون بوتي بي بعد ما صورنا اللوح. هيا ليزي شكون يقرا لي كيستيون؟ سيف شكي يحل الميكرو ويقرا الكيستيون. تراه نسمع. Discuter graphiquement suivant M le nombre de solutions de l'équation 2x. 2x fois valeur absolue de x. Valeur absolue fois valeur absolue de x égale à moins 4 fois valeur absolue de x plus m. Voilà. قال لك هنا discuter graphiquement. باش نقول 2x fois valeur absolue de x plus 4 fois valeur absolue de x égale à m. هاي راه نحن برك خلينا نعاودو نحلو الكيستيون. دونك كوني كيستيون قداش كنا بوتي بي. L'équation c'est 2x fois valeur absolue de x égale moins 4 fois la valeur absolue de x plus 1. Il veut qu'on discute graphiquement suivant m le nombre de solutions. قداش فما من solution. باهي كمل سيف. Il veut terminer. Hein? 2x fois la valeur absolue de x plus 4 fois la valeur absolue de x égale à m. هنا donc جبت l'équivalent 2x fois la valeur absolue de x هكاك côté plus 4 fois la valeur absolue de x égale à m. Oui. M d'abscisse x et d'ordonnée m appartient à la courbe. Monsieur, إذا كنا بالعكس مش خيرة. أنس ما تخصش على أصحابك عايشودي. تهز يدك ونعطيك لا بارول. أوكي باهي تخصش على أصحابك. تو نرجع لك كان فما غومارك يعني صح. باهي كمل سيف. Oui. Le point M d'abscisse x et d'ordonnée m appartient. Côté équivalent هذايا باهي من بعد.
le point M d'abscisse X et d'ordonnée M appartient à la courbe de H', la symétrique à la courbe H par rapport au I. نفسروا علاش توا نرجع لك سي انس تفضل. اما ياسين جمحاني زاد يديمون كيلكو شوز. ياسين حل الميكرو ما يخلينا نسمعوا انس قبل. انس تفضل حل الميكرو نتاعك. مثلا نجيش نقول مش اذا كان نهزوا 2 زيكس فوا فالور ابسوليت اكس الغاديكيه ونجيب باش تولي فونكسيون اش دو اكس. باهي هذه اش ولات من على حساب هذه اش ولات؟ تولي موان 2 اكس فوا فالور ابسوليت. اي شنو هي هذه؟ هذه سي موان 4 ولا ايكالا باهي تولي اش دو اكس ايكالا موان ان. يا سيد اقعد معايا ناس اقعد معايا سيف وياسين جمحاني كانت حاب تتدخل خاطر زاد لهنا اسمعوني مليح توا. هنا سيف اش قال؟ قال معناتها il va utiliser la courbe تاع موان اش. هذه الاش اللي انا عملتها قبيل لاحظ. دونك كي تاخذ موان اش باش تاخذ هاك السيمتريك نتاعها et on va discuter عليها هي. مي انا وقتها باش نتعب اكثر خاطر باش ترسيني نصور موان اش وانا موان اش ما عنديش. دونك نردوها اش صحيت. من الاحسن كونه نستعمل اش. هذيش باش تولي لي اش دو اكس ايكال كوا؟ ايكال موان زين صحيت. وهكاك والاي موان زين نسميوه au lieu que je discute sur un, je vais discuter sur moins n. في عود باش نقول سي ام ابارتيان باش نقول سي موان ام ابارتيان. والا ما نعرفش انت تقولي توا نص قلت لي نسميه الموان ام هذاك نسميه كا ولا نسميه حاجه نسميه ان ريال كا ولا اي حاجه مثلا داكوردو. دونك هنا سي à vous de choisir. Voilà. Donc شنو انا نقول نعرفش si vous voulez que je le laisse moins m دونك هاو مانيش باش نسميه مانيش باش نسميه كا صح. دونك لنا الموان زين هذا باش نقول تو. دونك لا ديسكسيون هاي الكورب نتاعنا باش نبدل الكولور. دونك مو تعرفوا لنا ساعه اول شيء pour pouvoir discuter هذاش معناتها يلزمني نشوف شنو هنا اش يلزمني. سي لو نومبر معناتها يلزمني باش نعرف لو نومبر دو سوليسيون دو سيت ايكواسيون. نعاود نفسر الناس الكل. هذه عندي اون كور هذه اون كور صفة عامة. كيفاش نعرف انا لو نومبر دو بوان دانترسيكسيون؟ هذه سي دو اف نتاع l'équation f de x égale à 1. Eh bien, il suffit de faire quoi? De tracer la droite d'équation y égale à 1. C'est la droite d'équation y égale à 1. Le nombre de solutions, c'est exactement le nombre de points d'intersection. Voilà. Donc, il y avait un petit rappel concernant les qu'on a dit. Donc, on dit, à chaque fois, de savoir une droite d'équation y égale à moins n. Y égale à moins n, c'est une constante, finalement. Donc, il y avait parallèle à l'axe des vertices. باش نحط فوقها y égale à moins n. معناتها هذه لا فالور هذه هي moins n. باهي نبداو الديسكسيون نتاعك. باش نقول سي شنو؟ هنا سي موان ام باقي ديما قداش موان ان سول بوان ريت ولا un seul point d'intersection, un seul point, un seul point, un seul point, un seul point, حتى لوين؟ هتكشي الموان دو الآخرين معايا الآخرين مش أنا برك تفضلوا الآخرين وين؟ ياسين تكلم جنحاني تقعد ان بوان حتى تشيل الموان دو. الميكرو دعاء تحب تتكلم الناس الكل تكلم. سي اش قلنا سي موان زام inférieur strictement à moins 2. À moins 2, صحيح. بعد je vais conclure. Donc, si moins m strictement inférieur à moins 2. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire quoi? C'est l'équivalent وقت m supérieur à 2. Donc, on a combien de solutions? Une seule solution. Une seule solution. Ben, شنو si توا si شنو
سي موان زام ايكال موان دو. زام ايكال موان دو. إذا كان هوني تو وصلت لهنا، إذا كان لنا تو سي موان زام ايكال موان دو، سيتادير شنو كي نقولوا موان زام ايكال دو؟ معناتها ام ايكال باردون سي موان زام ايكال موان دو معناتها ام ايكال دو. هنا قداش عندي من سوليسيون؟ دو سوليسيون. هاي نحكي لنا قداش فهمت؟ واحدة دو سوليسيون. دونك عندي on a deux solutions. اي مش نطلع برشا باش نخلي قدامكم الفيجور. من بعد اش عندي تو سي وين وصلنا تو؟ سي موان زام. تو فت هوني انا هكا ولا؟ فت لموان دو. سوبيريور موان دو. 2 3 مازالوا 3 مازالوا 3 نعطيك شي وين؟ زيرو. سي موان زام. انترفال دو زيرو. ستريكتومون لنا موان دو ولنا موان دو. هذا سيت ام y compris entre quoi et quoi؟ 0 et 2. صحيح. ونضرب في الموان زام السنس ماشي تقلب. دونك في الحالة هذه عندي قداش؟ 3 solutions. On a 3 solutions. مازال اليمين وصلنا تو. سي ام ايكال سي لنا وصلنا. سي ام سوبيريور ا زيرو. لا مازلت ما زيرو ما خلطتوش. سي موان زام ايكال زيرو ونص. سي موان زام ايكال زيرو. كي نقولوا موان زام ايكال زيرو معناتها ام ايكال زيرو. دونك هنا اش عندي؟ قداش تعمل؟ دو سوليسيون. سوليسيون وفينالمون باش نكمل هوني بجنبها اش عندي؟ سي توا سي موان زام اي سوبيريور ا زيرو. سي موان زام est strictement supérieur à 0. هذا c'est-à-dire m est inférieur à 0. ام انفيريور ا زيرو. قداش عندي؟ ان سول سوليسيون. une solution. ولنا وين واحد يرد باله يا جماعه خاطر هو قال لك لنا ديسكوتي غرافيكمون سويفون ان مش سويفون موان زام معناتها لي ديفيرون كا هما هاو هذا الكا سي ام 2 والكا الثاني سي ام ايكال 2 والكا اللي بعده سي ام ما بين 0 و 2. شفت مش ما نحكمش على ما نحكيش بموان زام نحكي بان وبعداش سي ام ايكال 0 et le dernier cas c'est m strictement négatif. في الحالات هذوما le nombre de solutions لنا عندي 1 لنا عندي 2 هوني عندي 3 هنا عندنا 2 لنا عندنا واحدة برك. دونك هذا سي نوتر اكزرسيس يشمل. ما نعرفش انا تو ماذا بيا كان نتوما مثلا الناس المجيد هاني حليتك الميكرو أنس سامحني توفق أنس حل من عندك أنس المجيد. وي سي بون مسيو. فوالا دونك هذايا l'exercice الأولاني. شنو ما نعرفش كان عندكم شي دي كيستيون بوزي concernant cette première séance. يا جماعة حلوا لي ميكرو تكلموا ما يصيرش نتفاعلوا مع بعضنا مش مشكل. اليزي وين وكتار؟ سافا تاها؟ اي سافا عمر شعار ريان قصيبي أهلا وريان. هذوما فما برشا من القسم الآخر راني ما زلت ما نعرفهمش. باهي مرحبا بكم على كل حال. إن شاء الله زينب ولاجي يعني حليتك الميكرو زينب. مسيو تبع الكور هذايا بون تبع احنا مو شحال فما حاجات اللي ما تقراتش بالباهي عمناهم ولا ما تقراتش جمله. دونك انا كوم اون بروميير سيونس جي اسي باش احنا الدرس الاول هو جينيراليتي سور لي فونكسيون سيغتينمون اون بوزوان. دونك باش نحاول او موان هكا جو كونسوليد ان تي بو الكل. اي سافا باهي عايش باهي وي سوا. بون نحبوا نمشيو شويه ليكزرسيس 2 هذايا نزيدو فيه هكا نزيدو شويه ليكزرسيس 2 ونسيبكم. ما نزيدش نطول عليكم.
مي انا نحب نسمعكم انتم اسكو انوار بن ابراهيم. ها انوار حليت في الميكرو، وينك يا انوار؟ سمعني صوتك بنيتي. انوار تكلم. اوكي يمشي الميكرو، تكلم انوار بن ابراهيم. ولا ما معش الميكرو يمشي نوع ما عندي انا، ما عادش علاش عندك تكلم. خلينا نسمعك. ما عادش مش نسمع فيك، ما عادش علاش تسمع. ياسين ودعاء حلو الميكرو تكلم. Monsieur, séance بتسجلها. سيونس؟ هذه سيونس بتسجلها يعني نشوفوا التابلو كي تسجلها. السيونس هذه اللي اونجستري، البابي هذا اللي تشوفوا فيه اللي مكتوب، هذا البابي هذا معناتها هذا باش تلقاوه موجود، معناتها تقدروا لو كونسلتي لو تيليشارجي عندكم، والفيديو ترجعوه بالتليفون نقول لصحاب مكتبه يعني ما تسجلش. لا السيونس هذه ريتو اللين اللي دخلتوا به للحصه. اي اللين تو نعطيكم اللين للواحد للفيديو نتاع هذه ريكورد ولا داكور بيهبطوا لنا. اي فوالا على الجروب نتاعكم تلقاو الخدمه هذه كلها موجوده. داكوردو داكور سافا داكور سافا. دونك مرة هيك نبداو للإكزرسيس اللي بعده. وي سي بلي هذيك ديسكريسيون جرافيك ديما كيكا معناتها لو دو ايديكال ام ايديكال بارامتر نتاعنا، بعد كي تقسم ديما كيكا. كيفاش شكون ياسين؟ عاود شنو سؤالك ياسين؟ ما سمعتش ولا ديسكريسيون جرافيك شبيه؟ كيفاش معناتها ذيك ديما تردها تيقال البارامتر نتاعنا. اي بعد كي ما تخدم بها هذيك وتعطي تقسم. لحظة أنا جيتك ياسين، ما فهمتش كيفاش عملنا لا ديسكسيون، حس ما فهمت من كلامك ياسين هكا. هيك جوست لحظة بركة. ماشي مشيت مش نخلف الباج بكيت باهي. نعاود نفسر لك مثال ياسين. شو قلنا احنا؟ هذه اش دو اكس، هذه اش دو اكس ايكالا موان زد هكا. لا اش دو اكس ايكالا موان زد، احسبها انت اش دو اكس ايكالا كا. باهي اش دو اكس ايكالا مو هذه الكورة نتاع الاش هي هكا ولا عاملة هكا كيف الكورة نتاع الاش عاملة هكايا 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 وهكا، صحيح ولا؟ اي اش دو اكس ايكال كا النومبر دو سوليسيون نتاع ليكواسيون هذه مربوط بشنو؟ بالنومبر دو بوان دانترسيكسيون نتاع شنو؟ بين سي دو اش وبين لا دروات ديكواسيون ايكغيك ايكال كا. شكون ايكغيك ايكال كا؟ ايكغيك ايكال كا هي دروات باراليل لي ابسيس. دونك الدروات هذه تتحرك تطلع لفوق ولا تهبط لوطا، لي بوان دانترسيكسيون النومبر نتاعهم باش يتغير هكا ولا؟ فهمنا؟ ما تجيش تقول النومبر هكا بالطبيعة خاطر قال لي جرافيكمون. دونك سي كا هذه فالور ماهي موان 2، تحت الموان 2 عندي بوان برك دانترسيكسيون هذايا كا. الكا اللي هو موان زين، كي تقول كا تحت الموان 2 معناتها قلت الموان زين تحت الموان 2 معناتها ام اكبر من 2 كلهم لي ديفيرون زيد. باهي مانيش باش نزيد معاكم. دونك جو ماريت ايسي. عاش الناس كردوغلي حاجتك في حاجه الناس تفضل. مسيو في كيستيون الاخرى وقال لك كيما قال فيه ديسكوتي غرافيكمون، اذا كان ما قالكش غرافيكمون شو نعملوا؟ كيفاش نعملوا؟ كالكول باغ لو كالكول. باغ لو كالكول باش تولي مشكله كبيره، خاطر باش تولي كاينك ديسكسيون تاع ايكواسيون دو سكوند دوغري بالبارامتر. معناتها سي اكس بوزيتيف مثلا وهاكا، ولا سي اكس بوزيتيف تسمع فيها تولي اش دو اكس هذيك بلوتو مش اش دو اكس تولي دي مش مشكل. اش قلنا احنا؟ احنا وصلنا هنا اش دو اكس ايكال موان زين هكاك ولا؟
هكا اش دو اكس ايكال موان و اش دو اكس ما تتبدل سي اكس بوزيتيف سي اكس نيجاتيف معناتها هذايا كل نعطي اكس نيجاتيف بوزيتيف شويه هي اللي بيدها اف معناتها موان 2 اكس كاري موان 4 اكس هذيك اف ولا ايكالا ايكالا موان زين معناتها موان 2 اكس كاري موان 4 اكس بلس ام ايكالا 0 ولما شنو ندخلوا في مشكله اخرى هذه سي اون ايكواسيون دو سكوند دوغري انس دونك لازمني نحسب دلتا ولا دلتا بري ودلتا بري باش نلقاها فونكسيون دو باش نلقاها فونكسيون دو ام ايفونتيلمون فهمتي ولا؟ وهكا باش نقول سي دلتا بريم نيجاتيف معناتها ونشوف ام وقتاش راهي ما عندهاش سوليسيون سي دلتا بريم فهمت؟ معناتها اذا كان بالكالكول معناتها باش تدخل في قالب نتاع ديسكوسيون نتاع ايكواسيون دو سكوند دوغري افيك بارامتر اللي هي تعتمد على الديسكوسيون على الدلتا حربة كبيرة تلقاهم فونكسيون اي هذاك بون مي احنا كي نحكيو في اللوجيك ماناش احنا باش نعملوها مي نعرف دو كوا ساجيتي باهي يا جماعه شنو عطوني رايكم عاد قبل ما نخليكم ساتيسفي ولا على الاخر بالحق فهمتوا مليح معناتها عطيني ديما معناتها خاطر اذا كان ماناش قاعدين نفهموا ما عملنا حتى شيء والحصه معناتها بالنسبه لي انا تولي ماهيش داكوردو دونك بالطبيعه واحنا كل مره نزيدوا نطوروا اكثر هذا بون استغليت الفرصه بوتيتر نزيدوا زاد ما نحكيوش عليهم في مرحله اخرى دونك مش نلقاو الوقت في القسم فهمتوا دونك اون ايسيون دو فير دي شوز باغي مع بعضنا كي كنوليو نربحوا برشا وقت اون بلاس ومن بعداش كي ندخلوا في دروسنا الجدد ان شاء الله زاد علاش لا ما نعملوش دي سيونس دو كونسوليداسيون هكا القسم الكل مع بعض باهي سافا يا جماعه دوزيام سيونس وقت يجي اذا كان باش نعملو هذوما تاع لينيا هذه تسمعش بيه قالوا كبر ساعدك قالوا توز يا ناس بوك يسمع ولا ساعه لا مش انا بابا الله يسلم عليك والله يا ناس نعلمكم هكا بالمسبق ونوفقوا ونحاولوا ديما نحطوا وقت اللي يساعدنا ما تهنيوا في باش نصلحوهم هذوما اي تو نعملوا حصه اخرى باهي ريكوردو احنا عندنا القرايه تو نهار بنهار دونك ديجا نلقاو الوقت بحول الله المهم انتم فوزيت ساتيسفي هذا اللي حاجتي به ساعكم بروميير اكسبيريونس مع بعض الصوت واضح اول حاجه التابلو واضح وقاعدين تفهموا هذا لو بلوز امبورطون كيف ولا؟ مريم بلاش حل الميكرو مريم نعم سافا اي سافا كاينك في التخوازيام مات 2 نعم كاينك في التخوازيام مات 2 اي هاي ستي الى اللقاء ان شاء الله نتقابلوا في الحصه الجايه ان شاء الله بسلامه بسلامه سلام بسلامه